بسم الله الرحمن الرحيم. سيداتي سادتي آنساتي مشاهدي BBC أنيكس، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. نرحب بحضراتكم ومعنا الأستاذة شيماء فاروق رئيس مجلس إدارة جمعية بنت مصر للتنمية. أهلا وسهلا بحضرتك، مساءك طيبة. النهارده احنا موجودين داخل مركز شباب الحرمين بالمنظرة. الأستاذة شيماء أقامت حفل لتوزيع الكساء والهدايا على 100 يتيم مع أسرهم مع بعض المدعوين. حضرتك يا ريت تدينا فكرة أكتر. هو الحقيقة هو حفل إفطار ل 100 طفل يتيم مع عائلهم أو المعين بزوجينه وبعض الضيوف طبعا اللي دول شرفونا، ووزعوا على الأطفال ملابس وهدايا ولعب. طبعا الملابس بمناسبه قرب العيد. انا ما خدتش لعبه. انا يتيم ما خدتش لعبه. لا، ده انا بشكر حضرتك برضه على الدور الكبير اللي حضرتك عملته معانا وتوزيع الهدايا على الاطفال، وان شاء الله في ميزانات حسنات حضرتك. ربنا يكرمك. ده كانت الفكره، ان احنا نفرح الولاد بمناسبه قرب العيد، وفي نفس الوقت نبقى معاهم في اكله زي ما بيقولوا اكله كده عيش وملح. لا، اكله طيبه ربنا يبارك فيها. وبعدين ما تنساش حديث الرسول صلى الله عليه وسلم لما قال انا وكافل اليتيم كهاتين وشاور بالصبا والوسط. جزاك الله خير ويجعله ان شاء الله في ميزان حسنات حضرتك. وما زال فقرات الحفل حتى الان جاريه واحنا موجودين فيها ان شاء الله. طب اذا تطرقنا الى الجمعيه التي تشرف برئاسه مجلس اداره حضرتك ليها، جمعيه بنت مصر للتنميه، نقول مكانها فين ونشاطها ايه؟ هي المقر في معمور البلد شارع ابن النفيس. نشاط الجمعيه لها اكتر من هدف. الهدف الاساسي ليها كان رعايه الحالات النفسيه والعصبيه، ودوت مجال ما فيش جمعيه تطرقت ليه من قبل. هم بيتطرقوا لذوي الاحتياجات الخاصه، من ذوي الاحتياجات الخاصه الجسمانيه والذهنيه، ولكن الفئه اللي هي برضه من ذوي الاحتياجات الخاصه على فكره فئه النفسيه والعصبيه، انا حسيت ان الفئه دي مهمله الى حد ما، فحبيت ان انا امد لهم ايدي. فكان الحمد لله لنا برضو تنسيق حلو قوي مع مستشفى المعموره للحالات النفسيه. بنعمل لهم رحلات، بنعمل لهم حفلات، يعني في تنسيق كويس بيننا وبينهم. في بعض الحالات اللي بنوديهم المستشفى عشان يبقى في رعايه صحيه بالنسبه لهم، بجانب ان احنا بنرعى الايتام. وعندنا على فكره ايتام مرضى في نفس الوقت، فدي برضو بيبقوا محتاجين الخدمه الاكبر. معانا مرضى بنعمل لهم علاج عنيف الدوله، بننسق مع بعض الاطباء ان هم يقدموا لهم العلاج والكشف مجاني، وبنعمل اجراء بعض العمليات برضو مجاني في بعض المراكز الطبيه. عندنا رعايه المراه المعيله، عندنا كمان تقديم كوافير وفستان مجاني لكل عروسه يتيمه، وبنحاول نساعدها ببعض الجهاز بتاعها. يعني عندنا اكتر من نشاط بجانب طبعا الندوات واللقاءات والدورات التدريبيه اللي بنعملها للشباب. عاملين تنسيق بيننا وبين كليه التربيه الرياضيه للشباب، عاملين لهم قبل كده اكتر من دوره تدريبيه، وكان في شرفت ان انا كنت محاضر ليهم في بعض المحاضرات الخاصه، وكان منها قريب وكان في مركز شباب الحرمين ايضا برضه كان في ندوه عن تنميه مهارات العمل الاداري، كانت الحمد لله برضو لها رد فعل كويس بالنسبه للشباب. الحمد لله الجمعيه سامعه الى حد ما. بنحاول بقدر الامكان ان احنا نشد اذر اللي حوالينا علشان خاطر نقف بجنب الاسر اللي عندنا 250 اسره. احنا بس جبنا 100 طفل بزاويهم على اساس المكان، ونقدر نخدم عليهم كويس ويلاقوا لبس كويس، يلاقوا استقبال كويس بالنسبه للضيوف اللي معانا. يعني معنى كده ان احنا النهارده كان عندنا جزء من الاسر اللي يعني احنا بنراعيها. الجزء الباقي هل سيتم تحديد له يوم اخر مثلا؟ ان شاء الله، بس مش هيبقى في مركز شباب الحرمين. هو ان شاء الله مدعوين على افطار في مائده رحمن خاصه بيهم، مخصصه لهم للجمعيه او مخصصه للجمعيه من النهارده لغايه اخر يوم رمضان. اي يوم نختاره؟ لا، ولا كل يوم؟ كل الايام. كل الايام ليا 50 اسره اوديهم ما شاء الله. ان شاء الله. واحنا معانا يعني انا ان شاء الله هيبقى ليا للجمعيه بتاعتي، وان شاء الله هننسق مع بعض الجمعيات الاخرى، لان انا طبعا ولادي الحمد لله عملت لهم افطار، فهيكون كم اكبر ان شاء الله. طب إذا كانت هناك أسرة تجد أن بداخلها عضو ما يحتاج التعامل معه عن طريق الجمعية، يقابل مين وفين وإمتى ويعمل إيه؟ والله احنا لينا ارقام تليفوناتنا ولنا الموقع البريدي لينا برضو بريدي. طب بعد اذن حضرتك تقولي لي الساده المشاهدين؟ مش حافظاه. اوكي بقى اخده انا ولا بس الساده المشاهدين؟ لا، انا عندي طبعا فريق عمل، فانا تخصصي
رئيس مجلس اداره، لكن في عندي فريق عمل قائم على هذا العمل يعني، فهم بقى اللي حافظين حاجات او ان هم يجوا مقر الجمعيه ويقدموا. مقر الجمعيه مفيش اي مشكله. يعني يقدموا بقى، يجيب معاهم ايه من المستندات؟ لو كانت ارمله بتجيب لي ما يثبت شهاده ارمله زي زوجها مثلا. المطلقه بتجيب لي ما يثبت انها مطلقه. وثيقه طلاق. اي لو مريضه او هو الزوج مريض بيجيب لي ما يثبت ان هو مريض. الاوراق الطبيه طبعا. بجانب شهادات الميلاد للاطفال او اولادهم، وصوره البطاقه بتاعتها او بتاعت الزوج لو كان موجود. واذا كانت مثلا هناك عروسه مقبله على الزواج وتحتاج الوقوف الى جانبها. لو مخطوبه بيبقى لها فستان والقوافير عندي. طبعا الفستان ده يعتبر على سبيل العاريه، تستعمله وتعيده مره اخرى. اكيد طبعا، اكيد عشان غيرها يستفيد بيه. تمام. انما لو كانت مكتوب كتابها فاحنا بنحاول نساعدها في الجهاز بتاعها. تمام. طب امنيات حضرتك، امنيات الاستاذه شيماء بالنسبه للجمعيه المستقبليه ايه؟ هو بجد الجمعيه مش عايزه اقول انها فقيره، هي غنيه بالاشخاص اللي فيها وتطلعهم الخير اللي جواهم، فهي غنيه بيهم، لكن هي ماديا هي محتاجه تدعيم مادي، واحنا بنقبل التبرعات العينيه. طب ده يخلينا نتطرق الى السؤال التالي، كلمه نوجهها الى اهل الخير. يا ريت، انا بتمنى ان احنا ويجوا يشوفوا الاسر بنفسهم. حضرتك صورت الحفله وشفت الكم اللي معانا. اتمنى ان من هو بيده الخير يمدوه الجمعيات اللي محتاجه ديت، اللي فعلا احنا محتاجين دعم، محتاجين ان احنا نحاول لغايه دلوقتي مجهود ذاتي مجلس الاداره والاعضاء الجمعيه العموميه. طب كلمه نوجهها الى المسؤولين بالاسكندريه. نظره الى فئه النفسيه والعصبيه. انها تكاد تكون مهمله الى حد ما. هي مهمله بالفعل، ما فيش حد بيراعيها، والعلم حضرتك هي فئه كبيره في العدد، كم كبير جدا. طب بالتقريب يعني الاغلبيه بتحتضنيهم في كم عدد؟ والاغلبيه شباب. ده للاسف شباب. للاسف. طبعا الاغلبيه شباب، ودي ترجع لاسباب كتير جدا اجتماعيه واقتصاديه وادمان. الاجتماعيه والاقتصاديه ادت للادمان فادى الى الاكتئاب اللي احنا فيه حاليا. بالظبط. جزاك الله خير. طب كلمه توجهيها الى مشاهدي BBC أليكس. اولا انا بشكرهم جدا على انكم تشاركونا معنا الحفل دوت، واتمنى ان شاء الله تكونوا معانا في كل اللقاءات بتاعتنا. وانا المجهود اللي انتوا عملتوه يعني اعتبر مجهود مسبق، مفيش حد قبل كده عمله. ده شرف لينا. الله يخليك يا رب، وده شرف لينا احنا كمان ان احنا بنتقابل مع شخصيه زي حضرتك يعني، وده يدل على ان الخير موجود. الحمد لله. بس هم محتاجين توعيه فين الخير هو عشان ينضموا ليه. طب سؤال كنت متوقعه ان احنا هنساله ولكن ما سالناهوش. حضرتك غطيت الحديث تماما يعني. كل سنه وحضرتك طيبه وان شاء الله دائما الى الامام. وهكذا سيداتي انساتي سادتي ينتهي هذا الحديث الشيق مع الاستاذه شيماء فاروق، والى لقاءات اخرى. سلام الله عليكم ورحمه الله وبركاته.